وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعهم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحمن في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر الشمس والقمر بحسبان
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله